السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في القناة. اليوم جيت نحكي لكم كما بروميت لكم على لو تروسو، على الجهاز تاع العروسه. مي انا لا فيديو تاعي مانيش نتعمق في الجهاز تاع العروسه، معناتها كل وحده واش تشري وكاين هادي باسكو كاين بليزيور باج راهم ديطاياو الجهاز تاع العروسه، كاين ما مكتوبين. انا كما قلت لكم في الفيديو تاعي الاول كامل، حبيت نقدم دي كونساي باش المقبلات على الزواج ما يطيحوش في لي زيرور اللي كامل طحنا فيهم. دونك انا لو بروميير كونساي اللي ندهولكم سي ما تبدروش، باسكو مام انا على ليبوك شريت بزاف حوايج وكاين بزاف اللي ندمت عليهم صراحه. دونك من بين واش لازم تشري والفراش، كيما الفراش باغ اكزومبل لي كوات، كيما حنا في دارنا انا ما نتغطاش بلي كوفرتور، انا نحب لا كوات. اختي الكبيره تحب كوفرتا ما تحبش كوات. انا شريت كوات ووقيلا مانيش شافيه مليح، جو كرو شريت دو كوفرتور ما استحملتهمش الى يومنا هذا. اختي الكبيره دارت لو كونطرير، هي تحب غير الكوفرتا بصح شرات لي كوات. هذوك الدراهم ما نكذبوش على روحنا ندير بهم حاجه واحده اخرى. بون لي كوفرولي تسحقوهم، لي دغا. باغ كونطخ انا نحب يكونوا عندك بلوس دو دغا، لي اوس بزياده، غلافات تاع المخايد للتبدال، باسكو علاه لي باغور دو دغا قادر الدغا ما توسخش بصح المخده لازم تبدليها، لا اوس لازم تبدليها. بون عندنا لي ديسوندلي، طابي كيما المطارح تاني. انا سكنت عند دار شيخي، كانت عندي بيت وحده، عبا ما ديتش مطارح وقالوا لي لا فامي عيبوا وين نحطهم مطرح فوق مطرح. وما بالمير كانوا عندها المطارح تاعها تاع الصوف. نشفى بابا الله يرحمه مدلي دراهم، قال لي يا بنتي كي ديري دارك وحدك راكي تشري صالون ولا تشري مطارح. اون بليس يقولوا لك العادات والتقاليد الي طون باش نغيروا حنايا من العادات والتقاليد السيئه، ما فيها والو. نشفى وحده صاحبتي تاني جات لهنايا الالجي، هي من سكيكدا تزوجت فلا نوجه لها التحيه. كانت عندها بيت وحده، جابت مسكينه 4 مطارح، بهذوك المطارح خلاصوا عليهم مطرح فوق مطرح فوق مطرح فوق مطرح في بيتها. وبليس سي موش. الحوايج تاع الخرجه، حوايج تاع الخرجه ماشي خساره، باسكو تلقايهم سورتو المراه اللي تكون خدامه. الحوايج تاع الدار هادوك لي بريزونطابل انا هادو نحبهم، باسكو تستقبلي بيهم ضياف. حنا نبازيو على البيجامات اللي نرقدوا بيهم، مي هادو ما ولا غير تلقايهم كيما لي جابادور اللي تلبس جباب. عندنا الملابس الداخليه هي مليح تشرو تاع كل يوم وتشرو سبيسيال نوي، ماشي نبازيو غير على هادوك كلاس وننساو باللي حاشاك تجينا العاده الشهريه اسما نلقاو هادوك تاع كل يوم. بون سون ديتايي كيما لي بيجاما، الصبابط، لي ساك، هادوما تاني كل وحده ومقدورها. عندنا تانيك مواد التجميل، الكوسميتيك. كوسميتيك خواتاتي انا نغسل باغ اكزومبل بون غام باينه، علاه نشري اون اوتر غام باش نعمر بها التروسو. نحكي لكم هذه حنايا ماما، حنا كنا 3 بنات في الدار، كل وحده فينا عندها زعما الشامبوان تاعها على حساب الشعر، ما كناش عندنا كامل نفس الطبيعه تاع الشعر. ماما كي تغسل بالشامبوان تاعنا شعرها يولي حرش، ماما شعرها داك رطب تاع لي جابونيز. ايبا كي تغسل بالشامبوان فينوس ولا تاع الجزائر شعرها يولي حرير والله العظيم. دونك انا ما تقوليش يضحكوا عليا، ما يضحكوا جو مون فو، واحد ما راهو يصرف عليك نورمال، هذه خذوها من باب النصيحه يعني جوغ حاجه مليحه ماشي نيجاتيفمون. ندي اون غام لي نستعملها، كيما انا ما نديرش ابخي شامبوان، ما فهمتش علاش شريت ابخي شامبوان باسكو انا شعري مزيت. دونك ندي غير واش نسحق. نحكي لكم هذه تاني باليت، انا ما نديرش سموهولي اسمو فارابوبيير فوالا. ما فهمتش علاش شريت ليبوك، شريت اون باليت تاع روبي غاز 300,000 والله غير غاطتني، باسكو لي بروميي طون كنت نروح عند الحفافه حتى نبيري ما تورميتا. علاه تقولوا لي روبي غاز ماشي ماركه، معليش بصح هذوك 3000 دينار نمدهم لكاش واحد نشري بهم حاجه واحده اخرى تبان فيا، بس نشري بهم ان تروك علاه نرميهم. دونك غوسو مودو حبيت نوصيكم
التقليل ثم التقليل. عندك باش تشري 2 شوسور اشري 2، عندك باش تشري 5 اشري 5. ماشي نفورسي روحي وندير الدين جوست باش نرضي الناس. يا خواتاتي ارضاء الناس غاية لا تدرك. نجو للتصديره. التصديره بون انا نحكي لكم على روحي. درت قفطان اللي لبستو في العشاء تاعي في دارنا، درت ان كافتون للتصديره، درت انصامبل اللي دخلت به، درت كراكو بيان سور راكو تعرفوا لازم اون بلوس ان تروك اللي ما يديمونتاش. نشفى كريت اون روب سواغي ولا روب بلانش، هذا ما كانوش درت. وهذاك لونسومبل اللي قلت لكم درتو لي بروميي طون كنت نلبسو ومن بعد موليش يخليني نلبسو. دونك ومنه اني حننصحكم باش تركزوا على حوايج التصديره اللي تقدروا تلبسوهم ابخي، سورتو اللي عارفه بلي راجلها ما يحبش القصير ولا ربع عريانه. ما كان لا علاه نديرها انايا باش نخبيها. حبيتي تتصدري بان غوب تكون عريانه اكريها ما فيها والو، خير ما نشريها ولا نخدمها بمليون ونص ولا بلوس ومن بعد نحطها في الخزانه. دونك خواتاتي غروسو مودو هادو هما لي بوين اللي كنت حابه نهضر لكم فيهم باغ اكسبيريونس يعني، ونوصيكم ونعاود الحوانتم رايحين يبقاو محلولين وكل حاجه وبركتها. دونك الوحده تدي على حساب مقدورها، وربي يهنيكم كامل ان شاء الله.